شرح mod علاء الدين، واخيرا نزل. قالوا ب3، نزل بال5. منو يتذكر هاي الرقصه؟ قد رقصتها انت وحبيبتك وصديقك بذاك رمضان؟ اكيد ما بقى وياك، ما حد يبقى وياك انت. طبعا اخوان، عندنا مكانين، عندنا نهاري وعندنا ليلي. راح انزل لكم بالنهاري، تمام؟ نوب انزل لكم بالليلي. طبعا يا اخوان، نصيحة، نزلوا بس بالنهاري لان الليلي ما تشوفون بيه، تمام؟ انا نزل السريع بس حتى اشوفكم ال mod نفسه، ما غيروا اي شيء بيه، تمام؟ طبعا هاي السفينة، لا الله، استغفر الله، وهذا الصاروخ اذا تريد تفزع صاحبك. طبعا هنا هذا النهاري، okay. طبعا هذا الليلي، الليلي كلش حلو، تجيبون بيه كلات هواي، بس اخوان ما تشوفون وانتم حولان، رحمن ربكم. طبعا اخوان، اكو ناس تقول وين ال mod؟ ما نزل الجديد. اخوان، مو هذا ال mod ترى، هذا علاء الدين رمضان فقط. بعد شهر اتوقع بنص رمضان ينزل ال mod الجديد، تمام؟ شرحت لكم عليه بذاك المقطع. ف mod بابل باقي، تمام؟ عندنا هسه مودين، علاء الدين وبابل. بنص رمضان يروح بابل، يجي ال mod الجديد. طبعا اخوان، هناك قتلتهم كلهم وخذيت. هناك ناس تقول اكو بطاقة مال عوده لو لا؟ اي يا اخوان، اكو بطاقة مال عوده، تمام؟ هسه راح الوتها قدامكم. شوف اخوان، لا يا الله، استغفر الله. منو يتذكر هذا ال loot؟ كنت تتعارك بيه انت وصاحبك بذاك رمضان، ما بقى صاحبك وياك، شكو؟ شنو، حب حبيبتك وعافك؟ شنو اخوان، مسوي لكم مجي هذا ال user. طبعا اخوان، هنا خلينا نشرح لكم هاي، اذا تفتحونها، تمام، طلع لكم مكان بالخريطة بي كنز، تمام؟ راح اشرح لكم وحده وحده. طبعا هاي البوابة شلون نفتحها؟ خاف تنزل بالقاع ما تعرف شلون تفتحها، تدوس على هاي وتطب جوا، تلقى صندوق بي loot، تمام؟ M4 وهاي السوالف. راح اشرح لكم على الاشياء اللي يعطونا اياها بال mod، تمام؟ طبعا هذا نطير بيه، كلها تعرفه، تمام؟ القدماء كلكم تعرفونه، بس اكو صغار ما يعرفون. طبعا هاي تسوي لك مسافات، خاف واحد بعيد شي صاحبك knock، تمام؟ طبعا هاي ال nade كلش حلوه، اذا تذبها على العدو يظل يرقص، هو يرقص تكتله. لا يا الله، استغفر الله. هذا المكان مال السفينه، من تصعد، تمام، تروح قبل للسفينه. طبعا اخوان، احلى مواجهات هنا بالسفينه، ايش قد تلقى ناس، خير من الله. هذا الصندوق من توصل السفينة كلش بالاخير يلا تنفتح. حطوا لنا like اخوان، يلا bye، هاي لكم.